دائما حنا هنا في الكوموند سيميتريك شارج انديكتيف، ولكن بالنسبه للمونتاج اون بوينت ا 4 انتريبتور، يعني عندنا 4 انتريبتور ستاتيك وكل انتريبتور باراليل مع واحد الديود، يعني اونتي باراليل. داكور، عندنا هنا 4 انتريبتور ستاتيك وعندنا 4 ديود والشارج انديكتيف. داكور، هذا يوني ديريكسيونيل كا 1 بطبيعه الحال او لا كا 2 او لا كا 3 او لا كا 4. هادو سو سون دي انتريبتور يوني ديريكسيونيل، يعني كيدوزو في اتجاه واحد. باغ اكزومبل مثلا عندنا ترانستور ان بي ان باغ اكزومبل. داكور، يعني كنتكلموا هنا بالنسبه للشارج انديكتيف، يعني الشارج ار ال كوموند سيميتري بين الانترفال 0 و تي على جوج كا 1 و كا 3 تيكونوا مسدودين والاخرين تيكونوا محلولين. داكور، ومن تي على جوج حتى تي تيتقلبوا، تيولي كا 2 و كا 4 هما اللي مسدودين وكا 1 و كا 3 كيكونوا محلولين. داكور، هادو كنهضروا بالنسبه لي زانتيريبتور. لي ديود غنشوفوا امتى كيكونوا باسون امتى كيكونوا بلوكيين، وكذلك لي زانتيريبتور واخا هما مسدودين راه غنشوفوا امتى غيدوزوا الكورون. داكور، يعني اللي كاينين لي زانتيرفال غنشوفوهم دابا. يعني هنا بالنسبه كما قلنا بالنسبه للطونسيون غنهضروا على الطونسيون بين 0 تي على جوج كاين كا 1 و كا 3 هما اللي تيكونوا مسدودين، اذا الكورون ملي غيدوز نقولوا طونسيون هنا بما ان الطونسيون هي او ياك، اذا هنا عندنا الانتريبتور الا كان مسدود شحال تيكون الطونسيون ديالو تيكون 0 فولت. علاش؟ لان اعتبرنا انتريبتور بارفي، يعني هذا مسدود وهذا مسدود. الا درنا الوادومايل، داكور، الا درنا الوادومايل هنا، اذا هنا او بتساوي لنا في، ها هي من 0 حتى على جوج او كتساوي في كتساوي او. داكور، هنا الانتريبتور كا 1 و كا 3 هما اللي تيكونوا مسدودين. داكور، من تي على جوج تال تي، من تي على جوج تال تي شكون اللي تيكون مسدود؟ تيكون مسدود كا 4 و كا 2. داكور، اذا هنا هذا هو لي مايل، عندنا هاد لا مايل هادي. داكور، عندنا هاد لا مايل. اذا هنا كما كتلاحظوا هنا الصوص ديال او غيكون العكس ديال الصوص ديال في، اذا او في غتساوي لينا ناقص او، اذا في غتساوي لينا ناقص او. هذا الى اعتبرنا لي زانتيريبتور كلشي بارفي، يعني الطونسيون ديالهم الا كانوا باسون كيساويو زيرو. الا خدمنا بهاد المايل هادي، هاد المايل، يعني في غتساوي لينا ناقص او، لان في غتكون العكس ديال الملحه ديال او. داكور، دابا نتكلموا بالنسبه للكورو. دابا بالنسبه للكورو من 0 عندنا 4 انترفال من 0 حتى تي 1، من تي 1 حتى تي على جوج، من تي على جوج حتى تي جوج، ومن تي جوج حتى تي. داكور، غادي نبداو المنحنى كيكون بحال هذا الشكل هذا، يعني لا بوبين اش كدير فهنا. الا كان عندنا طونسيون هنايا، الا كان عندنا من 0 حتى تي على جوج كيكون طونسيون بوزيتيف، يعني لا بوبين اش غدير غتشارجا. داكور، ومن تي على جوج حتى تي في غتساوي لنا ناقص او نيجاتيف، يعني لا بوبين اش غدير غادي ديشارجا. داكور، يعني هنا عندنا دوز انترفال، هنا من 0 حتى تي على جوج عندنا دوز انترفال، كيكون عندنا الكورون نيجاتيف وتيكون عندنا الانترفال الاخر باش تيكون الكورون بوزيتيف. داكور، ومن تي على جوج حتى تي كاين عندنا واحد الانترفال تيكون الكورون بوزيتيف، وكيكون عندنا واحد الانترفال باش تيكون الكورون نيجاتيف. داكور، غادي نبداو من 0 حتى تي، من 0 حتى تي واحد، يعني حنا خدامين دابا من 0 حتى تي على جوج. شكون تيكون باسون كما قلنا؟ شكون تيكون فيرمي؟ شكون تيكون فيرمي؟ كا 1 و كا 3، يعني كا عقلوا مزيان كا 1 و كا 3 فيرمي. داكور، والاخرين راه اوفيرت. داكور، غنهضروا دابا في الكورون، يعني من 0 حتى تي واحد، من 0 حتى تي واحد. شكون اللي الكورون كيفاش داير هنا؟ الكورون نيجاتيف، يعني هنا للصوص، هنا للصوص اللي عندكم في هذا المونتاج راه للصوص بوزيتيف ياك. الكورون نيجاتيف غيكون العكس ديال هذا بوزيتيف، هذا غيكون في هذا الصوص، يعني الكورون غيكون في هذا الصوص كما قلنا كا 1 و كا 3 راه فيرمي. داكور، وكا 2 و كا 4 راه اوفر. دابا غنشوفوا شكون اللي غيكون باسون. يلا غيدوز الكورون من هنا ياك، الكورون حيت نيجاتيف، الكورون نيجاتيف غيكون العكس ديال هذا الملحه هذا، الملحه ديال الكورون بوزيتيف. غيدوز هكا غيلقى كا 1 فيرمي. علاش؟ لان ما يمكنش يدوز من هنا كا 1 فيرمي ياك، ولكن ما يمكنش يدوز كا 1 فيرمي، ولكن كيدوز غير في واحد الصوص، ما يمكنش يدوز هنايا. تفهمنا؟ لان هذا كا 1 قلنا ما قلنا اني ديريكسيونيل، يعني ما غيجيش هنا. علاش؟ لان كا 4 اوفرت. داكور، وما غيجيش هنا لان ديك 4 كي دايره فيرمي ياك، اولا بلوكي غيكون بولايزون اون انفيرس ياك. اذا الكورون فين غيجي؟
ما غيدوزش من هنا، فين غيدوز من تي ان وغيمشي وغيمشي وغيمشي، ما غاديش يمكنش يدوز من هنا. داكور، غيمشي ما يمكنش يدوز من هنا لان 4 هو راه 4 هنا راه فيرمي، ولكن ما يمكنش يدوز من هنا. علاش؟ كيدوز رفع دو سونس، يعني غيدوز من دي 3 وغيدوز من هنا وغيدوز من هنا وغيدوز من هنا. داكور، يعني ملي غيدوز شكون اللي غيكون باسون في هنا من 0 حتى تي 1؟ انا قول لي شكون اللي غيكون باسون. يعني ها الكورون ديس فا دو سونس العكس ديال المنحى الموجب لانه الكورون سالب. غيدوز من هنا، غيدوز من تي 1، غيدوز من تي 1، اذا تي 1 باسون و دي 3 باسون، دي 1 باسون و دي 3 باسون من 0 حتى ل تي 1. عندكم هنا هاد الجدول هذا، يعني لي زيليمون اللي هما كيكونوا كوموندي راه تيكونوا بالخضر ياك، ولي زيليمون اللي كيدوز فيهم الكورون كنمثلوهم بالخط بالاحمر. داكور، يعني كما قلنا من 0 حتى تي 1 اللي هو هذا، من 0 حتى تي 1 شكون تيكون باسون؟ قلنا دي 3 و دي 1. ها هو دي 1 غير الكورون غيدوز من هنا ياك، غيدوز من هنا دي 1 او دي 3. ها هما بالاحمر، ها هما الخط اللي بالاحمر راه هو البلاصه فين كيدوز الكورون. داكور، من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا، يعني دي 1 و دي 3 هما لي باسون. داكور، اذا الكورون اي شحال بغا يساوي؟ هو الكورون اللي داخل في الدي 1 هو نفسه هو الكورون اللي داخل في الدي 3. ها هو الكورون اي هو نفسه هو الكورون اللي غادي في الدي 3 ولا الكورون اللي غادي في الدي 1. غير هنا الكورون هنا نيجاتيف، هنا حيت العكس المنحى ديال الكورون موجب، الكورون نيجاتيف. هذاك الشيء اش كنديرو هنا ناقص اي، يعني هنا كتسمى فاز دو ريكيبيراسيون. علاش؟ لان لا بوبين ملي كيكون الكورون نيجاتيف يعني لا بوبين هي اللي كتعطي واحد الانرجي كتعطيها لا باتري. داكور، يعني كيتشارجا لا باتري في هذه الحاله هذه. داكور، اذا هنا الكورون تيكون ريفيرسيبل، يعني الدور ديال هاد لي ديود دي 1 و دي 2 يعني كيدوزو، يعني في الحاله باش يكون عندنا الكورون يعني اولا المنحى اولا كنقولوا فاز دو ريكيبيراسيون، يعني هنا ريفيرسيبيليتي دو كورون، يعني دي 1 و دي 3 تيكونوا باسون هنا. كنسموا هاد لافاز هادي اللي هي فاز دو ريكيبيراسيون، يعني الدور ديال هاد لي ديود يعني كيخدموا لينا في لا فاز دو ريكيبيراسيون، يعني ريكيبيراسيون ديال لينيرجي فير لاليمونطاسيون. داكور، يعني هنا لا شارج هي اللي كتعطينا واحد لينيرجي لا باتري. داكور، دائما حنا مازال في الانترفال من 0 حتى تي على 2، ولكن غنمشيو دابا من الانترفال من تي 1 حتى تي على 2. غنمشيو من تي 1 حتى تي على 2، من تي 1 حتى تي على 2. الكورون هنا تيتزاد. داكوغ، يعني الترانسفورماتور كيتشارجا، ولكن هنا تي 1 حتى تي على 2 الكورون كيدير هنا بوزيتيف، يعني المنحى في هاد لوصوص هذا الكورون بوزيتيف، المنحى في هاد لوصوص. قلنا دائما ك 1 و ك 3 راه كومونديناهم ياك، راه فيرمي. داكوغ، يعني ملي غيدوز من هنا ما يمكنش يدوز من ك 2. داكوغ، ملي غيدوز من ك 3 وغيدوز من هنا وغيمشي لك 1، يعني المنحى ديالو غيكون في هاد لوصوص هذا، يعني ك 1 و ك 3 هما اللي باسون. داكوغ، لانه ما يمكنش يدوز من هنا، لان الكورون جاي من هنا ما يمكنش يرجع لنفس البوان، سو يرجع للبوان الاخر، يعني ما يمكنش يدوز من هنا وغيدوز من هنا لانه هذا فيرمي ياك، ما يمكنش يدوز من هنا لانه بولاريزيون انفيرس، يعني غيدوز من هنا وغيدوز وغيلقى هنا سميتو وغيدوز حيت ما يمكنش يدوز من الديود 1 غادي يدوز من ك 1، يعني ك 1 و ك 3 هما اللي فيرمي. يعني هنا كنقولوا فاز داليمونطاسيون لان لو سونس بوزيتيف ديال الكورون ياك. غنشوفوا علاش كنسموه فاز داليمونطاسيون و فاز دو ريكيبيراسيون، غنتكلموا على هادشي من بعد. يعني هنا ك 1 و ك 3 ياك، كيدوز من هنا كيدوز من ك 1 و كيدوز من ك 3. داكوغ، فهاد لافاز من تي 1 حتى تي على 2. يعني غنتكلموا هنا تكلمنا على هنا من 0 حتى تي على 2. عندنا هنا فاز دو ريكيبيراسيون. علاش سميناها فاز دو ريكيبيراسيون؟ لان البويسونس هنا نيجاتيف. اشنو هو البويسونس؟ هو الضرب ديال الكورون في الطونسيون. هنا الكورون نيجاتيف، طونسيون بوزيتيف، اذا البويسونس غتكون نيجاتيف. فاز دو ريكيبيراسيون هنا بجوجهم بوزيتيف، لا طونسيون ولا الكورون بوزيتيف، يعني هنا كنقولوا فاز اكتيف اولا فاز داليمونطاسيون من تي 1 حتى تي على 2، لان البويسونس بوزيتيف، يعني كنسموها فاز داكتيف اولا فاز دو داليمونطاسيون. داكوغ، غنمشيو من تي على 2 حتى تي، غنمشيو من الانترفال اللي قلنا هي من تي على 2 حتى تي. عندنا دوز انترفال من تي على 2 حتى تي 2. غنمشيو دابا من تي على 2 حتى تي 2. من تي على 2 حتى تي
جوج كيكون الكورون بوزيتيف داكور. ولكن في هذه الحاله اش اللي تنسدو تنفتحوا هاد كا 1 و كا 3 وكنسدو كا 2 و كا 4. ملي كنسدو كا 2 و كا 4 يعني الانتيريبتور سو دي انتيريبتور فيرمي. هنا الكورون بوزيتيف الكورون بوزيتيف، ولكن شكون اللي مسدود عندنا هنايا؟ كا 2 و كا 4 يعني الكورون بوزيتيف. هاد الوسط ملي غيجي الكورون هنا اذا ملي غيجي من كا 2 و كا 4 قلنا اللي فيرمي ياك كا 2 اي كا 4 وعندنا الكورون بوزيتيف. يعني ملي غيدوز الكورون في نظركم؟ يعني هنا الكورون بوزيتيف و كا 2 و كا 4 هما اللي ما يمكنش يدوز من هنا لان كا 1 اوفر وما يمكنش يدوز من هنا لان لوسونس الا داز من هنا لوسونس غيكون العكس. يعني ملي غيدوز في نظركم غيدوز من ملي غيدوز من دي 4 ياك غيدوز من دي 4 وغيدوز من دي 2 يعني دي 4 و دي 2 هما اللي كيكونوا باسون. يعني ديود دي 4 و ديود على لي كورون لان لوسونس في هذا السونس و دي 4 و كا 4 و فيرمي و كا 2 فيرمي. يعني هو راه ما يمكنش يدوز من هنا ياك ما يمكنش يدوز من هنا لان الكورون هنا قلنا بوزيتيف لان غيكون العكس ديال الكورون نيجاتيف. غيدوز من هنا وغيدوز من دي 4 و دي 2. هادشي اللي عندنا هنا دي 4 و دي 2. يعني اش من الفاز هادي الكورون بوزيتيف طونسيون نيجاتيف يعني طونسيون نيجاتيف. الكورون بوزيتيف يعني البويسونس نيجاتيف يعني فاز دو ريكيبيراسيون دي 2 دي 4 هما اللي كيكونوا باسون. ها هو من تي على جوج تاع تي جوج. ها هو الكورون كما قلنا هو بالاحمر عندكم هنا بالاحمر مثلا بالاحمر. يعني ملي غيدوز الكورون من هنا من دي 4 وغيدوز من هنا وغيدوز من دي 2 وغيمشي. يعني اش من الفاز هادي فاز دو ريكيبيراسيون لان قلنا البويسونس نيجاتيف داكور. من تي غنمشيو من تي جوج حتى تي. من تي جوج حتى تي اولا كنقولوا الانترفال من تي جوج حتى تي الكورون كي تيكون نيجاتيف داكور. طونسيون بطبيعه الحال تيكون نيجاتيف. الكورون اي تيكون نيجاتيف يعني الكورون غيكون العكس ديال هذا اي هذا بطبيعه الحال داكور. وعندنا لي زانتيريبتور اللي سدينا في هذا الانترفال فين هما كا 2 اي كا 4. سدينا كا 2 اي كا 4 والكورون دايز في هذا السونس هذا الكورون نيجاتيف. يعني فين هو اللي كيكون باسون في نظركم؟ الكورون غيكون في هذا السونس وسدينا كا 2 اي كا 4. يعني هنا الكورون غيدوز في هذا السونس ما يمكنش يدوز من كا 1 داكور. اذا هنا ما غيدوز من كا 4 لانه هو اللي سدينا غيدوز ما يمكنش يدوز من دي 4 لانه غيكون بلازو نافس. غيدوز من هنا وغيدوز من كا 4 وغيدوز من كا 2 يعني هذا لوسونس هذا كا 4 اي كا 2 هما لي باسون داكور. يعني كا 4 اي كا 2 هما لي باسون في هذا الانترفال هذا. هادشي اللي غنشوفو هنا كا 4 اي كا 2 هما اللي غيكونوا باسون. هنا فاز داليمونطاسيون لان الكورون نيجاتيف وطونسيون نيجاتيف. اذا الضرب ديال البويسونس هو الضرب ديال الكورون في طونسيون غيكون البويسونس بوزيتيف. اذا فاز داليمونطاسيون او لا فاز اكتيف. فاز داليمونطاسيون او لا فاز اكتيف داكور. اذا هنا عندنا 4 ديال لي زانترفال. يعني الكورون تيكون في هذا السونس الكورون بحال هذا الشكل هذا ياك. الكورون هنايا لا كورف ديالو كتكون بحال هذا الشكل. في هذه الحاله بالنسبه لهذا المونتاج اللي هو اون بونت شارج ال نوديولور سيميتريك لا كوموند سيميتريك اون بونت شارج ال. الكورون تيكون بحال هذا الشكل. بطبيعه الحال الا كان الشارج ريزيستيف راه كما قلنا غيكون نفس لا فورم ديال طونسيون ديال ليموطاسيون. الكورون غيكون نفس لا فورم ديال طونسيون الا كانت شارج ريزيستيف. الا كانت انديكتيف غيكون بحال هذا الشكل هذا بالنسبه للكوموند سيميتريك اللي هو الشارج ال داكور. هنا عندنا من 0 حتى تي 1 الكورون نيجاتيف طونسيون بوزيتيف يعني البويسونس كي غتكون نيجاتيف حيت البويسونس هي الضرب ديال الطونسيون في الكورون. بويسونس نيجاتيف كنهضروا على لا زون دو ريكيبيراسيون اولا فاز دي ريكيبيراسيون. فاز دي ريكيبيراسيون يعني لا شارج هي اللي كتعطي الانرجي لا باتري داكور كتسمى ريكيبيراسيون. ومن تي 1 حتى تي على جوج طونسيون بوزيتيف كورون بوزيتيف يعني بويسونس بوزيتيف يعني فاز داليمونطاسيون او لا فاز اكتيف كنسموها فاز داليمونطاسيون ولا فاز اكتيف يعني لا باتري هي اللي كتعطي الانرجي لا شارج داكور. من تي على جوج حتى تي جوج قلنا الكورون طونسيون نيجاتيف كورون بوزيتيف يعني الضرب ديال الكورون في الطونسيون اللي هو البويسونس غيكون نيجاتيف يعني كتسمى فاز دو ريكيبيراسيون. يعني في هذا الانترفال هذا عندنا فاز دو ريكيبيراسيون داكور.
فاز دو ريكيبيراسيون، يعني هنا لا شارج هي اللي بغيت، هنا لينيرجي لا باتري. داكوغ. هنا عندنا يعني بحال قلتي ريكيبيراسيون ديال لينيرجي، كنقولوا ريكيبيراسيون كتريكيبيري لا باتري، كتريكيبيري لينيرجي من هاد لا شارج. داكوغ. هنا عندنا طونسيون نيجاتيف، كورون نيجاتيف يعني بويسونس كي غيكون بوزيتيف، يعني فاز، يعني من هاد الانترفال تاع هنايا فاز داليمونطاسيون او لا فاز اكتيف، يعني لاليمونطاسيون يعني هنا عندنا لاليمونطاسيون هي اللي غتعطينا واحد لينيرجي لا شارج. داكوغ. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نمشيو الكوموند ديكالي. دابا كملنا كوموند سيميتري بالنسبه للشارج، الا كان عندنا حاله باش كيكون عندنا شارج اندكتيف وشارج ريزيستيف. داكوغ. دابا غادي نمشيو الكوموند ديكالي، غادي نبداو بالشارج ريزيستيف في لا فيديو اللي جايه ان شاء الله.